المساطر القانونية اخويا. الا بغاو يجيبوا شي مسطرة اخرى تقدر تقول لي سحب القرار الاداري، نقول لك اياه سحبوه ماديا و سحبوا اثاره، انا متفق معك. مرسوم في المنظومة القانونية عنده الاجراءات ديالو. تجميد congélateur، حنا دايرين كيلو د الكفتة تجميد. انت اللي خصك تكونجيلا النيت، نجمدو قانون نوجدوه لرمضان. اجا فمي وقول مع يا سلام على تساقطات. واول مرة زعما البرد قتلني الثلج. شنو هي الحاجات السلبية والحاجات الايجابية ديال التجميد او la congélation؟ سي نبيل عياشي. ما كاينش ايجابي، ايجابي هو التبذير ديالو، ان ديك الامور غنحتاجها، غندير قوقو جلبانه باش ملي تجي اختي في الصيف من فرنسا غندير لها طاجين ديال القوقو جلبانه.